نستناكم احنا. هذا مصنع الصابون، مصنع الصابون. لا لا، شوي وترجع، تروح على الدار شوي وترجع. مصنع الصابون بيافا على شط البحر. بعد شوي من عندكم. لا لا، فيش 3 دقايق. مصنع الصابون بيافا. لمين كان هذا المصنع ابو ايهاب؟ هناك، هذاك مش هون. هناك. متأكد هذا ولا هذا؟ هو هون في متحف، هناك متحف. لا بس كان مصنع صابون هناك، مصنع الصابون. مصنع صابون سابق. هذاك هذاك هناك مش. اي واحد؟ لا ابو ايهاب، هناك مصنع الصابون. هذا هو. محل الاطوار اللي عليه أنطرة. هناك هذاك. هذا ما هي؟ هذا مصنع الصابون. ايوه هذا هو. أيوة. هذا مصنع صابون بيافا، مصنع الصابون السابق في يافا قبل 48. هذا هو مكان مصنع الصابون في يافا على شط البحر، على شط بحر يافا. وهذا شط بحر يافا بالليل، وهاي تل أبيب من مقابل مصنع الصابون بيافا. مصنع الصابون.